بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أطهر الأنبياء والمرسلين، سيد البشرية محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. وبعد، نحييكم ونرحب بكم في لقائنا الأسبوعي ضمن برنامج نرتقي، والذي تقدمه وحدة خدمة المجتمع بكلية الطب والمستشفى الجامعي. عنوان لقائنا اليوم عن إدارة المشاعر، فهي من أهم المهارات الحياتية لحماية الإنسان نفسياً وضمان استقرار حياته على كافة المستويات. فكبت المشاعر يعد مدخلاً إلى المشكلات والاضطرابات النفسية. تحدثنا عن هذا الموضوع الشيق سعادة الدكتورة نسرين الحامدي، استشارية طب الأسرة ومتخصصة في طب نمط الحياة، تحمل الزمالة السعودية والعربية في طب الأسرة، الزمالة الدولية في طب نمط الحياة، مقيم معتمد في الذكاء العاطفي، مدرب في الزمالة السعودية لطب الأسرة بمستشفى جامعة الملك عبد العزيز، ومدرب إنعاش قلبي رئوي معتمد من الهيئة الأمريكية للقلب. قدمت أكثر من 100 ساعة تمكين صحي للأفراد والممارسين الصحيين. قدمت أكثر من 40 لقاء عن تعزيز الصحة والتوعية الصحية والنفسية والعقلية. قامت بتدريب عدة كوادر صحية على دورات الإنعاش القلبي الرئوي. شاركت في العديد من المؤتمرات الطبية كمتحدث وكعضو في اللجنة التنظيمية وعضو في اللجنة العلمية ومديرة مؤتمر طب الحياة لسنة 2021 تحت مظلة الجمعية السعودية لطب الأسرة والمجتمع. فلتتفضل مشكورة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعيدة جدا إني معاكم اليوم. شكرا جزيلا أستاذة سماح على المقدمة، وشكرا جزيلا برنامج نرتقي. صراحة جدا سعيدة باختيار هذا الموضوع اللي هو يمسنا جميعا، وقد ما في شخص أيا كان وظيفته أيا كان عمله إلا وفعليا يمسه هذا الموضوع. فبإذن الله تعالى اليوم حنكون في رحلتنا مع العواطف، هنتكلم عن عواطف، الفرق بينها وبين المشاعر. هل في عواطف داخلية وعواطف خارجية؟ هل كل العواطف إيجابية أم هناك عواطف سلبية لابد أن نخفيها؟ إيش نقصد بعلم العواطف؟ وظيفة العواطف؟ ما هو الذكاء العاطفي ولماذا نحتاجه؟ إدارة العواطف والتعاطف والامتنان والتأمل. بداية نبغى نتعرف إيش هي العواطف. نسمع العواطف، نسمع المشاعر، ما نعرف إيش الفرق بينهم. العواطف باختصار هي عبارة عن استجابات داخلنا للبيئة الخارجية اللي حولنا. البشر والإنسان هو يؤثر ويتأثر، فأيا كان المؤثر سواء كان داخلي أو خارجي بيكون عندنا استجابة. هذه الاستجابة أول استجابة تظهر عندنا هي الاستجابة العاطفية. الجوانب طبعا العواطف عبارة عن شيء مركب يتكون من جانب سلوكي وجانب جسدي وجانب إدراكي. بمعنى الآن أنا لما يكون عندي موقف معين صار وبدأ يتكون عندي استجابة عاطفية معينة أو عاطفة معينة، هو يحمل وراء هذه العاطفة اللي ظهرت سواء كان حزن أو غضب أو فرح أو أيا كان، يحمل خلفها أفكار معينة، وهذه الأفكار تتجسد في اللي احنا نقول عنها الجانب الإدراكية، الفكرة اللي تغذي هذا الشعور. أنا ليه حزنت؟ ليش زعلت؟ ليش خفت؟ في فكرة معينة جات في بالي، بناء عليها في سلوك يتبع هذا الشعور وهذه الفكرة. أول شيء يمتصه جسدنا هو الشعور. عشان كده يكون في فرق بين العاطفة والشعور. العاطفة هي استجابة مركبة كاملة تحمل الفكرة والسلوك والشعور، بينما الشعور هو الشعور اللي احنا نستشعره. يعني نقول مثلا الحزن تلاقي العين دمعت مثلا، صار في نبضات القلب منخفضة، صار في هذه التغيرات الجسدية البسيطة اللي بتحصل عندنا هي اسمها شعور وليست العاطفة. العاطفة هي أكبر من كده، هي استجابة مركبة تحمل الفعل والأفكار. طيب، هل تعتقدوا بوجود عواطف داخلية وعواطف خارجية؟ إذا تحبوا، ما أدري هل هو الشات شغال أو لا، أنا ما عندي فكرة، بس ترسلوا هل تعتقدوا إنه في شيء اسمه عواطف داخلية وعواطف خارجية، ولا فقط كل العواطف خارجية؟ إذا تحبوا ترسلوا على الشات أنا ممكن أشوفه. بالنسبة للعواطف بصفة عامة، نعم في إجابات يقول داخلي وخارجي، نعم ممكن.
طيب الأغلب يقول إنه في نوعين، يعني الأغلب بيقول إن إحنا عندنا الاثنين، وهذا الكلام صحيح 100%. العواطف ليست فقط خارجية، وإنما نحن نحمل عواطف داخلية وعواطف خارجية. إيش يعني هذا الكلام؟ يعني أنا ممكن الآن في ظاهري الأشخاص اللي يشوفوني يقولوا والله شكلك مبسوطة مثلا، ولا مرتاحة، في قبول، بينما أنا مثلا في داخل يكون في شعور بالغضب، شعور بعدم القبول، شعور بالحزن، أيا كان. ففي المشاعر اللي هي العواطف الداخلية والعواطف الخارجية. كل ما كان في فجوة بين العواطف الداخلية والخارجية، ما يظهر علي خارجيا وما أنا أبطن داخليا، كل ما كان في مشكلة. الجسم يتعب لما يكون في فجوة كبيرة بين الخارج والداخل. أوكي، إنه أنا من برا مثلا أكون عادية بس من داخلي حزينة مثلا، لكن من برا مبسوطة ومن جوا حزينة، هنا لا، هنا في مشكلة. هنا معناته إنه أنا بأبذل طاقة كبيرة جدا جدا عشان أكبت الشعور الخارجي وأظهر عاطفة مختلفة عن العاطفة الداخلية. هذه تيجي بالوعي، أنا أكون متبصرة في نفسي، واعية في نفسي، أنا إيش اللي قاعدة أحس فيه داخليا. بالنسبة للعواطف الأساسية، طبعا هو في علم الذكاء العاطفي يقسم العواطف لعواطف أساسية وعواطف ثانوية. العواطف الأساسية في بعض المدارس قالت هي 6 عواطف، في بعض المدارس قالت هي 8 عواطف، بس هي اللي تتفرع منها باقي العواطف الأخرى. العواطف الأساسية في منها الترقب والخوف، ولا شفتوا لونها بالموف شوية، لأن هذه العواطف بتكون طاقتها منخفضة جدا، الخوف والترقب. المفاجأة والحزن بتكون طاقتها منخفضة أكثر، يعني الخوف حتى ممكن طاقته شوية أعلى. الاشمئزاز والغضب بتكون طاقته عالية، بس هو مشاعر غير مرضية. السعادة والثقة بتكون طاقتها عالية كمان، لكنها مشاعر مرضية أو عواطف مرضية. فهذه هي العواطف الأساسية اللي منها تتفرع باقي العواطف. في هذه عجلة بلوتشيك المشاعر، متفرع منها من هذه العواطف الأساسية اللي احنا تكلمنا عنها الآن كل المشاعر الثانوية. وطبعا في أكثر من هذه المشاعر بكثير، يعني احنا لو قعدنا نعد المشاعر نوصل 200-300 شعور أو عواطف في هذه الجلسة يعني. فهذه تصور للعواطف الثانوية اللي تتفرع من العواطف الأساسية. طيب ليش مهم نعرف إن في عواطف أساسية وعواطف ثانوية؟ عشان لما أنا أتبصر في داخلي وفي نفسي هلاقي إنه مصدر العاطفة اللي عندي هي عاطفة أساسية معينة. فبالتالي يصير لما أجي أحلل العاطفة هذه أقدر أوصل للفكرة اللي وراء هذه العاطفة. لو أنا عندي مثلا منزعجة، طب منزعجة إيش كمان؟ كمان عندي مثلا غضب، طب غير الغضب عندي كمان حزن، طب غير الحزن أهو وصلنا لعاطفة أساسية. طب إيش وراء الحزن؟ مثلا تيجي فكرة معينة، مجرد ما نعرف الفكرة نعرف نتعامل مع العاطفة، لكن من غير ما أعرف الفكرة اللي وراها صعب أتعامل معها. طيب في أحد بيسأل ليش ألوان؟ هي الألوان هم حاطينها عشان على حسب طاقتها، يعني في كل عاطفة لها طاقة معينة. مش الطاقة، أنا ما بتكلم هنا عن علم الطاقة نهائيا، بتكلم عن طاقة العاطفة هذه. يعني مثلا عاطفة الحزن طاقتها منخفضة. الشخص لما يكون عنده عاطفة الحزن بيكون نبضات قلبه منخفضة، ضغطه منخفض، حركته بطيئة، نبرة صوته بطيئة. فهذه كلها تترجم كيف هي طاقته. لكن ما بتكلم عن هنا علم الطاقة نهائيا. فهذا مجرد تصور عشان نتصور مع بعض إيش العاطفة هذه بتكون انعكاسها على الجسم. طبعا هذه بالنسبة للمشاعر العواطف الثانوية المتفرعة من العواطف الأساسية، بس نستعرضها مع بعض. وهذه كمان العواطف المستمدة من الغضب والغيظ وهذه العواطف لها علاقة بالسعادة وبالثقة بالقناعة. العواطف لها علاقة بالعزلة والكآبة ويكون فيها أسى وإحباط وأشياء زي كذا. طيب السؤال الثاني، هل تعتقدوا أن هناك عواطف سيئة لابد من إخفائها وكبتها، ولا كل العواطف جيدة؟
إيش رأيكم؟ إذا تشاركوني، هل كل العواطف تعتقدوا إنه هي جيدة، ولا في عواطف سيئة لابد إني أنا أخفيها ما بينها؟ أوكي، طيب في الأغلب يقول إنه في عواطف سيئة. أوكي، طيب في الأغلب يقول إنه في عواطف سيئة وفي عواطف جيدة. الآن هنشرح مع بعض اللي بيحصل في داخل عقلنا ودماغنا في العواطف، وبناء عليه هنقرر بعد ما نشرح هل فعليا في عواطف سيئة ولا كل العواطف جيدة. حجاوبكم إن شاء الله عليه بعد شوية. طيب بالنسبة لي ما يحصل في العقل وفي الدماغ مع العواطف، في عندنا طبعا هذا مجرد تصور، يعني هما في علم الذكاء العاطفي بيحاولوا يتصوروا إنه الدماغ يتكون من 3 مناطق اللي لها علاقة بالعواطف. في ال إذا أنتم شايفين هنا الجانب اللي هو الدائري هذا البرتقالي الصغير بجوا، فهذا بيكون إحنا نسميه ريبتيليان برين، أو اللي هو العقل البدائي. طيب العقل البدائي، وهذا ما وظيفته يحافظ على البقاء، وحقول لكم كيف. هذا كل العواطف اللي فيه تتعلق بالبقاء، أهمية البقاء. في بعده يجي اللي هو اللي بالأصفر، هذا اللون بالأصفر بيكون الجهاز الحوفي، الليمبيك سيستم اللي هو الجهاز الحوفي، وهذا بعد الدماغ البدائي. وهنا نسميه العقل العاطفي في هذا المكان، اللي هو الجهاز الحوفي يتعلق بالعقل العاطفي أو الدماغ العاطفي، كده بيسموه. حقول لكم ليش. بعدين هذا تلاقي المنطقة الكورتكس، هذه القشرة الكبيرة اللي هي عبارة عن مجموعة ملتفة فوق، هذا احنا بنسميها اللي هي النيو كورتكس، أو اللي هو العقل الإدراكي. وهنا يتدخل الإدراك والوعي والتحليل والتفصيل مع العواطف، هذا يسموه العقل الجديد أو اللي هو العقل الإدراكي. بالنسبة لأول واحد هو الدماغ البدائي، نحن قلنا هذا اللي في الأسفل، هو وظيفته يا أحارب يا أهرب. طيب fight or flight، ليش؟ من أجل الحفاظ على الحياة. يعني هذا يشتغل متى؟ لما أنا أشوف أسد قدامي هذا يشتغل، فعلى طول يجيني خلال 6 ثواني إنه أنا الآن بيئة فيها خطر، فيعطيني هذه المعلومة، هذا 6 ثواني، فعلى طول لازم أتصرف، ما في وقت أروح بعدين تروح إشارات الدماغ وبعدين الدماغ يبدأ يحلل بعدين، لا خلاص. وهذه سبحان الله من إعجاز الله في خلقه، إنه هذا العقل يعطي إشارة خلال 6 ثواني لازم أهرب من المكان أو أحارب، يعني وعلى حسب أنا إيش في قدامي، فيا إني حأقاوم وأدافع عن نفسي حهرب. فهذا بيشتغل بسرعة كبيرة جدا، ويكون بناء على البيئة المحيطة هو على طول بيجي عاطفة معينة. طيب بعد كده نشوف اللي هو الجهاز الحوفي اللي قلنا عليه العقل العاطفي بيسموه. هنا بتكون الاستجابات العاطفية الأساسية السريعة المبنية على التجارب السابقة. يعني هنا شفت مثلا موقف أو كنت في موقف معين، أنا متعودة على هذا الموقف، في مثلا ذكريات سابقة لها علاقة بهذا الموقف، في عادة معينة بعملها في هذا الموقف، فلاقي نفسي أتصرف من غير ما أفكر. العاطفة تخرج عندي في هذا الوقت من غير ما أفكر وأحلل وإيش حسوي، وخلاص أنا متعودة لما يحصل لي ده الموقف أتصرف بالطريقة الفلانية. لما أحد يقول لي الكلمة الفلانية أنا أعمل مثلا أخرج من مكان، أنا أقفل الباب، أنا أقفل السماعة، في شيء معين لما يحصل أنا أتصرف بالطريقة الفلانية، عشان أنا أصلا تعرضت لهذه التجربة سابقا وعندي عاطفة مرتبطة بهذه التجربة.
فأول ما أنا أكون فيها ألاقي نفسي لا شعوريا تصرفت بهذا التصرف. فهذا اسمه الاستجابة العاطفية الأساسية السريعة المبنية على التجارب السابقة، سواء كانت عادات سابقة أو ذكريات. غالبا ما بيكون فيها تفكير في هذه المرحلة، وتتدخل كثير في العلاقات وفي عشان يسموه العقل العاطفي والجهاز الحوفي. بالنسبة للقشرة الحديثة أو زي ما يسموه العقل الجديد أو نيو كورتكس، هذا بيكون اللي هو الإدراك بيكون فيه، وهذا يعني وظيفته سبحان الله هي اللي تميز الإنسان عن باقي المخلوقات. هنا بيكون في الإدراك عالي جدا. الاستجابة التحليلية يصاحبها التفكير المنطقي، بيكون فيها القدرة على الخيال، القدرة على الاختيار، القدرة على اتخاذ القرار موجود في هذه القشرة أو في هذا المكان من الدماغ. وهنا يجتمع الذكاء العاطفي مع الذكاء هو الإي كيو والآي كيو مع بعض، كلها بتكون الذكاء التحليلي والذكاء العاطفي كلها تجتمع في هذه القشرة وفي هذه المنطقة. طيب، هل في إنسان ما يحتاج الثلاثة مناطق؟ يعني لو طلع لي أسد وأنا قاعدة كل شيء أحلل وأفكر وأشوف أخذ قرار، يعني حيكون أكلني قبل ما أخذ قرار. فهو كل البشر يحتاجوا الثلاث مناطق تكون فعالة عندهم، سواء كان الدماغ البدائي أو الجهاز الحوفي اللي له علاقة بالعلاقات والتجارب السابقة والعادات، والقشرة الحديثة اللي فيها الإدراك والقدرة على اتخاذ القرار والخيال والاختيار. طيب بالنسبة للحدس، الحدس هذا كثير كانوا يتكلموا عنه أجدادنا، وفي تبصر كبير جدا، وفي اللي هو علم الفراسة بيسموه. الحدس هذا موجود عند كل البشر، ما هو موجود عند أشخاص عن أشخاص، يتفاوت من أشخاص لأشخاص في قدرته، لكن موجود عند كل الناس. فالفجوة بين الجزء الواعي واللاواعي في عقلك وبين الفطرة والإدراك، فهو الحدس اللي أنا أشعر تجيني عاطفة معينة ماني فاهمة ليش، مو حابة المكان، فلان مثلا من مرتاحة في كذا، في شعور عاطفة ماني عارفة أفسرها، فهذا هو الحدس. والحدس مهم إني أنا أسمعه حتى لو ما عندي له تفسير، مو لازم أستجيب له، لكن أحطه في عين الاعتبار، لأنه من ضمن العواطف المهمة اللي بتكون موجودة عند الشخص. نرجع لسؤالنا اللي احنا سألناه قبل، هل كل العواطف جيدة ولا في عواطف غير جيدة؟ العواطف كلها جيدة. طيب، العواطف كلها جيدة، سواء كان الخوف، سواء كان الحزن، سواء كان الغضب، كلها جيدة، زي السعادة وزي الثقة وزي القبول وزي هذه المشاعر. لابد أن يكون في شعور الخوف عشان أشعر بالخطر وأحمي نفسي، فشعور الخوف مفيد. لابد أن يكون في شعور بالبداية الغضب، ما أقول لكم قمة الغضب، إنه هذا غضب درجات، وحوريكم الآن قديش درجات المشاعر، بس بداية شعور بالانزعاج خلينا نقول، عشان أشعر إن في شيء غير مريح في المكان، في شيء لازم أنا أسويه، لازم أتحرك من ذا المكان. فإذا ما جاني هذا الشعور، هذا النوع من العواطف، أنا ما حاستجيب الاستجابة المفروض استجيبها في المواقف المختلفة. فكل العواطف مفيدة وكل العواطف جيدة، ولازم نسمع الرسالة اللي وراء هذه العاطفة. من وظائف العواطف إنه صمام الأمان، زي ما قلنا الابتعاد عن الخطر. القيمة الاجتماعية في التعايش مع البشر، أنا إذا ما عندي عاطفة ما حعرف أتعايش مع أحد، فهي لها قيمة اجتماعية كبيرة. القيمة الإبداعية من سلاح ذو حدين، زي ما قلنا القيمة الإبداعية في القدرة على الخيال والقدرة على الإدراك والقدرة على الاختيار والقدرة على اتخاذ القرار، فهذه كلها تشارك فيها المشاعر. وأنا واحدة من الناس اللي ما كنت أعرف إنه قديش العواطف لها دور كبير في اتخاذ القرار، ويمكن إحنا يمكن ناخذ فوق 100 قرار في يومنا، إيش آكل، إيش ألبس، فين أروح، ومتى أروح العمل، ومتى كذا، وقرارات كثير على اختلاف حجمها وأهميتها. العاطفة جزء لا يتجزأ من اتخاذ القرار. فأنا لو ما فعليا اشتغلت على العواطف حقتي صح، ما حعرف أخذ قرار سليم. طيب، التعامل مع المشاعر بشكل غير صحيح، يمكن هذا أغلب الناس بيتعامل مع المشاعر بهذا الشكل،
إنه يكون في كبت تحدث عن المشاعر بشكل سلبي وبدون هدف، الهروب. يعني تلاقوني بكبت مثلا عندي شعور زي ما قلنا في فجوة كبيرة بين الشعور الخارجي والداخلي أو العاطفة الداخلية والخارجية، فبكبت وما أتكلم، وهذه مشكلة. يبدأ جسمنا يعبر عنها بقدام، يبدأ يصير في عندي مشكلة في المعدة ومشكلة في القولون العصبي وعندي صداع مزمن وماني فاهمة ليش، ويبدأ جسمي يعبر لأن أنا كابتة المشاعر ماني سامحت لها إن هي تخرج. التحدث عن المشاعر بشكل سلبي، طول الوقت أتكلم عن المشاعر السلبية اللي عندي بدون هدف، مو مع شخص مختص، مو مع أحد حيساعدني، لا بتكلم كذا طول الوقت بشكل ما هو صحيح وبشكل ما هو صحي حتى. يعني الهروب، أقعد على الجوال 6-7 ساعات في اليوم، أقعد ألعب بلاي ستيشن، أخرج طول الوقت برا، أسوي سلوكيات ما لها هدف بس عشان بهرب، عشان ما أجلس مع نفسي وأشوف إيش نوع العاطفة الموجودة عندي وكيف أتعامل معها. وهذا الشيء جدا جدا مهم. قد يكون إن إحنا استمدينا هذه الأفكار في الكبت والهروب والتحدث بشكل سلبي من الطفولة. يمكن أغلبنا وإحنا أطفال كانت تقول لنا كلمة لا تبكي أنت كبيرة، لا تبكي أنت رجال، ما ينفع تبين إنك زعلان، ما ينفع تبين إنك في عندك حزن، ما ينفع، بس تنبسطي وتضحكي وخلاص. فهنا جات عندنا تجذرت فكرة إنه أنا في مشاعر ما هي كويسة، وفي عواطف ما المفروض تطلع قدام الناس، وفي عواطف لازم أخفيها ما حد يشوفها. فهذا كله مهم جدا إني أبدأ أتبصر في داخل نفسي الآن، وأعرف إنه أيا كان العاطفة والشعور الموجود عندي فهو مفيد ويحمل رسالة تحميني، والرسالة هذه تنميني، وإذا أنا ما سمعتها ما حستفيد منها. كمان إلقاء اللوم على الآخرين وعدم تحمل مسؤولية العواطف. عندنا أسهل شيء نرمي اللوم على الآخرين، أسهل شيء، والله هي زعلتني، والله هو أحرجني، والله هي قالت لي كلمة الفلانية خلتني. لا، ما حد يقدر يشعرني بشعور أنا ما اخترته. أنا اخترت الآن أشعر بالغضب، أنا اخترت هذا الشعور، ما حد جبرني أغضب، ما حد يقدر يجبرني أشعر بشعور أنا ما أبغى أشعره، لكن أنا اخترت في هذا الموقف أن أتعامل بهذه الطريقة واستجيب لهذه العاطفة بهذا الشكل. ممكن أنا أتجاهل، ممكن أبتسم، ممكن أخذه بشكل مختلف، بس أنا اللي اخترت الآن أشعر بهذه العاطفة. فأول خطوة في التعامل الصحيح مع المشاعر نتحمل مسؤولية هذا الشعور. لازم أقول نفسي أنا اللي اخترت الآن أشعر بهذه العاطفة أو هذا أشعر بهذا الشعور، لازم أقول نفسي هذه الكلمة، عشان لما أتحمل مسؤولية هذا الاختيار تظهر عندي خيارات أخرى. طالما أنا أقدر أختار هذه العاطفة أنا أقدر أختار عاطفة أخرى، فهنا يصير في برمجة مختلفة للدماغ. بالنسبة للذكاء العاطفي، علم الذكاء العاطفي علم كبير جدا، حتلاقوا له مدارس كثير جدا وناس كثير تتكلم فيه، بس قد يكون يعني من هذا التعريف يمكن هو الأقرب للذكاء العاطفي، عبارة عن استخدام عواطفك في تجسيد تفكيرك واستخدام تفكيرك في فهم عواطفك وإدارتها. يعني هو عبارة عن فهم العواطف وإدارتها بالشكل الصحيح. باختصار، أنا كيف أفهم العواطف حقتي بما تحمل من أفكار وما تحمل من سلوك، وكيف أقدر أديرها بالشكل الصحيح، ما أكبتها، ما أهرب ولا أتكلم عنها بشكل سلبي. فهو هذا علم الذكاء العاطفي. من فوائد الذكاء العاطفي في حياتنا نتعلم كيف نفهم عواطفنا بشكل صحيح، نديرها بطريقة مفيدة، وأحط تحت كلمة مفيدة مليون خط، لأنه فعليا العواطف هي أغلى ما نملك، وهي تحمل أفكار ورسائل مهمة جدا جدا ممكن تغير حياتنا، بس أنا لما أتجاهلها ما أستفيد ولا حاجة. أن تتفهم عواطف الآخرين وتتعاطف معهم بشكل جيد. التعاطف مهم جدا في الحياة، وأول شخص أنا أتعاطف معاه المفروض هو ذاتي. أتعلم أتعاطف مع ذاتي، ما أجلد ذاتي، لا أتعاطف مع ذاتي عشان أعرف أتعاطف بشكل جيد مع الآخرين. مفتاح في التفكير بوضوح وإبداع. فعليا الذكاء العاطفي يعطيني مفتاح إني أفكر بوضوح وإبداع وآخذ قرارات سليمة.
القدرة على اتخاذ القرار زي ما قلنا، وتحقيق الإنجازات والاتزان الداخلي والخارجي، ما يكون في فجوة كبيرة بين الداخل والخارج. كل ما كانت الفجوة هذه أصغر كل ما كان أفضل، كل ما أنا صار في عندي اتزان، فما يصير عندي صداع ماني فاهمة ليش، وارتجاع في المعدة وكون عصبي وألم ماني عارفة أفسرها، والأشياء اللي بتحصل بسبب إنه أنا قاعدة أكبت في مشاعري وأظهر غير اللي أنا أشعر فيه. يمكن أن تحدث فارق حقيقي وإيجابي في حياتنا وحياة من حولنا فعليا، هذا الكلام صحيح 100%. طيب، معرفة المثيرات العاطفية وإدراك العواطف. كيف أنا أدير عواطفي؟ إحنا الآن الجزئية الأولى اللي قلنا إننا أستفيد من الذكاء العاطفي فيها خلصنا، اللي هي فهمنا علم العواطف، كيف أصلا يشتغل الدماغ في مع العواطف، متى أنا تكون الاستجابة سريعة، متى الاستجابة يكون فيها شيء له علاقة بالعادات والذكريات السابقة، متى يكون فيها تفكير وتحليل، ليش في عواطف خارجية وداخلية، ليش كل العواطف جيدة ولا يوجد شيء اسمه عواطف سيئة. كل الكلام ده هو يدخل في علم العواطف وفهم العواطف، نحن خلصناه في الجزء الأول. الآن إدارة العواطف. طيب، إدارة العواطف، معرفة المثيرات العاطفية وإدراك العواطف. إحنا مختلفين ما نشبه بعض، فأنا اللي يثيرني إني أنا خليني مثلا أزعل أو أغضب أو أحزن مختلف عن فلان وفلان وفلان، فلازم يكون عندي معرفة بذاتي. ممكن أعمل حاجة اسمها مفكرة العواطف. مفكرة العواطف هذه أكتب فيها كل يوم ولو موقف واحد بيتكرر معي كثير. لو أحد جاء قال لي مثلا أنت شخص غير مسؤول مثلا، سواء في البيت في العمل في أي مكان، أنا على طول أغضب، الكلمة هذه تستفزني مثلا نقول. فلو كانت هذه الكلمة تستفزني وتدخلني في نمط معين بحيث أنه يصير عندي حزن وردة فعل قوية، السلوك مبالغ فيه، ليش؟ عشان في فكرة معينة في بالي استثارتها هذه الكلمة، أنا أبحث وراء الفكرة اللي استثارت هذا الشعور أو هذه العاطفة وخلتني أعمل هذا السلوك اللي أنا أخذت ردة فعل كبيرة. ممكن تكون الفكرة اللي في بالي إنه أنا شخص مسؤول بس الناس مو شايفة إني أنا بسوي شيء، هذه الفكرة موجودة، فالواحد يجي يستثير هذه الفكرة في داخلي، أدخل في هذا النمط مثلا. فمفكرة العواطف هي تساعد إنه الشخص يكتشف نفسه، يكتشف مثيراته الخاصة فيه المختلفة عن الآخرين، يكتشف ليش هو تجيله هذه العاطفة في هذا الوقت، وليش وإيش الفكرة اللي وراها. كلمة ليش أنا أشعر الآن بهذا الشعور هتطلع الفكرة على طول. نسأل واي ليش عشان تيجي الفكرة، والفكرة لما أعرفها أعرف أتعامل مع العاطفة بالشكل الصحيح. أغلب الوقت إحنا نستثار لما لا تلبى احتياجاتنا العاطفية، مثل الشعور بالأمان، الانتماء مثلا، أنا في مكان ماني حاسة فيه بالأمان، مكان ماني حاسة فيه بالانتماء، فهنا يصير عندي احتياج عاطفي لهذا الأمان، احتياج عاطفي لهذا الانتماء، وبالتالي يظهر عندي نمط معين أو شعور معين، أعتزل الناس مثلا، ألاقي نفسي صار عندي تصرف عدائي، صار أيا كان ردة فعل بتحصل معي. فمن مذكرة العواطف كثير ممكن تساعد. طيب، تصنيف العواطف بدون أحكام. زي ما قلنا إحنا نتعامل مع العواطف المفروض على إنها معلومات، هي رسائل ومعلومات. ليش أنا الآن عندي شعور بالحزن؟ كده أسأل نفسي ليش؟ تجيني الفكرة على طول. لما تجيني الفكرة أفهم أنا ليش عندي هذا في الوقت الفلاني هذا النوع من العاطفة، عشان أعرف أتعامل معها بالشكل الصحيح. فدائما أتعامل مع العواطف على إنها معلومات ورسائل، ولما أتعامل معها كده لا حتجاهلها ولا حكبتها ولا ههرب منها، بالعكس أنا حسمع لها، أنا حجلس مع نفسي وأقول أنت إيش عندك الآن، تشعري بإيش وليش. فهنا حيصير في تعامل صحيح مع هذه المعلومات والرسائل. هذا الفيلينج لوج أو اللي بيسموه اللي هو منحنى العواطف، هذا مهم جدا أن أعرف نفسي في الوقت الفلاني، في الموقف الفلاني مثلا، أنا الشعور اللي عندي كان العاطفة اللي جاتني، هذه العاطفة كانت طاقتها عالية ولا طاقتها واطية؟ إيش يعني؟ لو أنا عندي مثلا عاطفة الحزن فمعناته في الأسفل هنا في هذا الجانب اللي هو الأزرق والأخضر بتكون
منخفضة، طاقتها منخفضة، الشخص نبضات قلبه منخفضة، صوته منخفض، كل الأشياء عنده نازلة. بينما لو عندي مثلا شعور بالغضب، حقول لنفسي طب أنت من 1 ل10 الآن شعور الغضب كم؟ هل أنا فقط عندي بدأ دقات قلبي تصير سريعة وبدأت أحس إني أنا نفسي يتسارع وبدأ يصير عندي غضب، ولا وصلت لمرحلة إني بديت أخذ ردة فعل، ممكن أقوم أضرب الشخص اللي أمامي ولا أرفع صوتي فكم درجة الغضب اللي أشعر فيها من 1 ل10؟ فهذا هو فوق هنا عند الأحمر والأصفر الطاقة العالية، وتحت الطاقة الواطية. فإيش يساعدني هذا الشيء؟ يساعدني كثير إني أنا أخفف من حدة العاطفة اللي عندي. العاطفة المفروض ما تكون طاقتها مرة عالية ولا طاقتها مرة منخفضة. لو أنا عندي غضب أحاول أخلي بدل ما هو 9 من 10 يكون 3 أو 2 من 10. ليش؟ عشان أعرف أخذ قرار صحيح وأتصرف بالشكل الصحيح. لو أنا طاقة العاطفة اللي عندي عالية، أنا ما أعرف أخذ قرار صحيح. أي قرار هاخده طاقتي عالية، طاقة المشاعر اللي عندي عالية، هو قرار غير صحيح، لأنه معتمد تماما على العاطفة، العقل ما دخل فيه. فمهم جدا أسأل نفسي وأنا عندي عاطفة معينة، سواء حزن أو غضب أو حتى فرح أو سعادة أو أي كان، ما ينفع أخذ قرار وأنا في العاطفة العالية جدا. أسأل نفسي من 1 ل10 أنت كم الآن عندك هذه العاطفة؟ والله إذا كنت بتكلم 2 3 4 أوكي، بتكلم فوق ال5 لا، لازم أحاول أخفف هذه الحدة وهذه الطاقة عشان أخذ قرار صحيح أو سلوك صحيح. طيب كيف ممكن أعمل كده؟ كيف ممكن أقلل من طاقة العاطفة اللي عندي عشان أخذ قرار صحيح أو أسلك سلوك صحيح؟ لازم أوقف، أعد لل10، ممكن بالعكس 10 9 8 عشان أفكر ما أغلط، فبالتالي أشغل نفسي وأشغل دماغي بشيء فيبدأ تخف طاقة العاطفة. التنفس، تنفس سحر سبحان الله. لما أنا أتنفس كثير أشياء بتهدى عندي بما فيهم العاطفة. فممكن أخذ شهيق في 3 ثواني وزفير في 5 ثواني، وهكذا 2 3 4 10 لين ما أهدى. وصية الحبيب صلى الله عليه وسلم لما قال إيش؟ نتحرك، قال لو أنت واقف تجلس، لو أنت جالس تضجع، لو أنت مضاجع، يعني إنك تحرك نفسك تغير وضعيتك. وهم في علم الذكاء العاطفي بيقولوا motion change emotion، الحركة تغير العاطفة سبحان الله. فصدق الله صلى الله عليه وسلم. فهو فعلا الواحد لو هو في شيء معين يتحرك، لو أقدر أتوضأ، أي شيء أسويه عشان أخفف من طاقة العاطفة، فبالتالي أقدر أخذ قرار صحيح في هذا الوقت. مرة مهم أقول لنفسي أنت اخترتي هذا الشعور الآن، أتحمل مسؤولية العاطفة حقتي. فأنا اللي اخترت أزعل، أنا اللي اخترت أنبسط، أنا اللي اخترت أغضب، أيا كان أنا اللي اخترته. ما هي العواطف الحالية؟ وإيش الأفكار اللي وراها؟ وعشان كده قلنا نسأل نفسنا أنا الآن إيش أشعر وليش أشعر هذا الشعور، تطلع الفكرة على طول اللي وراء هذا الشعور، وما هو السلوك اللي أنا سلكته. لو أنا خلصت الموقف، خرجت من الباب من البيت، مثلا قفلت الجوال، سويت إيش الشعور اللي أنا سويته، السلوك اللي عملته استجابة لهذه العاطفة وهذه الفكرة. وإيش الخيارات المتاحة أمامي للاستجابة بشكل مختلف. شايفين كلمة TFA أنا حاطاها هنا، يعني هي تقنية TFA، أقول لكم عليها بسرعة. هذه طبعا تقنية مرة جميلة الذكاء العاطفي، ومرة حلو الواحد يستخدمها معه في المواقف المختلفة. طبعا T عن thinking الأفكار، والF الفيلينج المشاعر، والA اللي هو الأكشن أو السلوك. فهي ال3 مقومات أو ال3 أركان حقت العاطفة اللي احنا تكلمنا عنها من البداية. طيب لما أنا مثلا يكون عندي شعور بالغضب أو الإحباط، الأفكار اللي بتيجي مثلا افترضنا إنه كل شيء لازم يكون مثالي. مثلا أنا عندي هذه الفكرة، بس لما سألت نفسي أنت ليه دحين زعلانة؟ ليش عندك إحباط؟ فطلعت لي هذه الفكرة، يعني الأشخاص اللي كل شيء عندهم لازم يكون بيرفكت، لازم يكون كل شيء مثالي. طيب في السلوك إني قاعدة ألقي اللوم على نفسي وعلى الآخرين، أنا اللي قصرت، فلان قصر، ما في شيء بيحصل صح، ما في شيء بيصير تمام. فهذا السلوك اللي أنا دائما بيحصل لما تجيني هذه الفكرة، بيتولد عندي هذا الشعور.
تقنية TFA إن أنا بفصل العاطفة، يعني بفكك العاطفة، أشوف ليه أنا عندي غضب، بالتالي طلعت الفكرة وطلع السلوك. أبدأ أنا أحاول أجيب فكرة مختلفة عشان أبغى أغير الشعور اللي عندي. أنا ما أبغى يكون عندي إحباط وغضب في الوقت الحالي، أنا محتاجة أتحرك، محتاجة أسوي شيء. فبالتالي ممكن أغير الفكرة، أقول لنفسي إنه كل خطأ فرصة للتعلم، عادي غلطنا قصرنا ما صار الموضوع زي ما المفروض يصير، إيش الدرس اللي طلعنا بيه اليوم؟ فأنا كده غيرت الفكرة، بدل ما أقول إن كل شيء لازم يكون مثالي، أقول نفسي إن كل خطأ هو فرصة للتعلم. وإحنا على فكرة كبشر تبرمجنا نتعلم بالخطأ. الطفل إذا ما يطيح ما يعرف يمشي، إذا ما يحط يده على الكهرباء ما يعرف إنه هذا خطر. فالشخص إحنا كبشر ما نتعلم إلا بالخطأ، فما ينفع ألوم نفسي لما أغلط، لازم أقول لنفسي أنا إيش استفدت من هذا الخطأ، أنا أكيد أخذت درس الآن. فمهم جدا إن أنا أكون أتعاطف مع نفسي. فلما تجيني هذه الفكرة كل خطأ هو فرصة للتعلم، غالبا الشعور اللي حيصاحبها هو القبول والتسليم. بما إنه كل خطأ فرصة للتعلم، أنا استفدت الآن وفي درس بتعلم، يلا إيش اتعلمنا يا جماعة من اللي صار اليوم؟ يعني يصير في قبول وتسليم بدل ما كان غضب وإحباط، وبالتالي يصير منفتح على الآخرين، التعلم منهم، التعاطف مع النفس مع الآخرين. فهنا المعادلة كلها تتغير بمجرد إني أنا اكتشفت الفكرة اللي وراء الشعور وغيرت الفكرة. وأسهل شيء في تغيير هذه TFA هو الأفكار. أنا أقدر ألعب على عقلي كتير، أقدر أغير أفكاري، والفكرة على طول يتبعها شعور مختلف. في الوقت اللي أنا بأشعر فيه بشعور مختلف ألعب على الفكرة. طيب أطعم النمر الآخر إيش يعني؟ كل واحد فينا عنده نمرين، نمر عدواني ونمر هادئ. النمر العدواني هو اللي يبغى يتصرف بسرعة من غير ما يفكر، بيستجيب بسرعة. النمر الهادئ هو ياخذ وقته ويعد للعشرة ويفكر ويشوف الأشياء اللي بتحصل في المحيط الخارجي والكلام ده. أيهما نطعمه أكثر بيتصرف أكثر. يعني النمر اللي أنا معطيته القيادة وقالت له يلا اشتغل، هو ده اللي قاعد بيقودني في أغلب الأوقات. فأنا معطي القيادة للنمر العدواني، ألاقي نفسي استجيب مرة بسرعة، ما أعطي نفسي مجال أفكر، ما أعود للعشرة، أي عاطفة تجيني بتصرف على طول. لكن لو أنا بأطعم النمر الآخر الهادئ، فهو حيصير في ردة فعل مختلفة، وفي تأني وفي هدوء وفي تفكير مختلف. كيف ممكن أنمي النمر الهادئ اللي هو ما حيستجيب مرة بسرعة؟ زي ما قلنا مفكرة العواطف كتير تساعد. ولو موقف واحد كل يوم أستحضره آخر اليوم، موقف أنا وأنا بسوق مثلا، وأنا في العيادة، وأنا في البيت، وأيا كان الشيء اللي بيحصل معايا، موقف معين أخرج المحفزات اللي دخلتني في هذا النمط. أحد قال لي كلمة، تأخر المرضى مثلا، صار في أيا كان المحفز اللي بيدخلني في نمط معين، أبدأ أكتشفه بمفكرة العواطف. إيش الأفكار اللي وراء العاطفة؟ أسأل نفسي ليش عندي هذه العاطفة، فتظهر الفكرة. وبالتالي إيش السلوك اللي دائما أنا بسويه لما أتعرض لهذا الموقف، لما يصير عندي هذا النمط. أتذكر المواقف اللي قدرتها بنجاح. ففي أكيد مواقف خلال اليوم أو خلال الأسبوع صارت وأنا قدرتها بشكل صحيح. فبنفسي إيش نقاط القوة اللي أنا استخدمتها في هذا الموقف؟ ليش هذا الموقف أنا مشي معي صح؟ ولقيت نفسي راضية عن نفسي وأنا بسوي هذا السلوك وهذا الشعور. حديث المرآة مهم جدا. التعاطف مع النفس، لما أنا أوقف قدام المراية أتكلم مع نفسي بتعاطف وبشكل صحيح، مو أقعد ألوم في نفسي وأجلد في نفسي طول الوقت. والامتنان والتأمل. طيب بالنسبة للتعاطف يعني كده ببساطة أقول لكم، طبعا هو له طرق كثير، بس من أسهلها قد يكون أن أتحدث مع نفسي كطفل صغير وبشكل لطيف. حصل موقف معين ماني راضي عنه، أقول لنفسي لا بأس عادي، إيش يعني الشيء الفلاني صار، أنا مو لوحدي، كثير ناس صارت تتعرض لهذا الموقف وبيتصرفوا هذا التصرف، هذا أحسن شيء أنا سويته في هذا الموقف. يمكن لو اتعاد كان صار بشكل مختلف، بس وقتها بهذه الظروف وبهذا الوقت هذا أحسن شيء أنا سويته. طيب إيش الجانب الإيجابي في هذا الأمر؟ إيش الشيء الإيجابي اللي طلعت به من هذا الموقف؟ إلا ما يكون في شيء إيجابي ولا واحد يعني. طيب
كل شيء مؤقت وقابل للتغيير. طيب الدرس اللي تعلمناه اليوم أنه ممكن أطبقه بعدين، لو أنا غلط أعتذر عادي، لو في شيء ممكن أصلحه، بس هذا الشيء بيحصل معايا لأني بشر وطبيعي وعادي. برمجة التعلم عن طريق الخطأ، زي ما قلت لكم دائما أقول لنفسي أنا بشر، والبشر لا يتعلم إلا عن طريق الخطأ. إذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم يقول كل ابن آدم خطاء وخير الخطاءون التوابون، ما قال يخطئ، قال خطاء، لأن هذا طبع فينا، إحنا كده تبرمجنا. زي دائما أشبهها بالآيفون هذه البرمجات، إنه هو أبل برمج كده، إحنا بشر مبرمجين ما نتعلم إلا لما نغلط، ما أعرف أتعلم كده، لازم أغلط وأجرب وبعدين أتعلم، فهذا طبيعي. الامتنان هي عين النحلة، يعني الشخص خلال حياته لازم يتبصر في الأشياء الجميلة اللي بتحصل معه، وفي الأشياء الجميلة اللي في نفسه، والأشياء الجميلة اللي في من حوله، وفي البيئة اللي هو موجود فيها، عشان ينمي عنده الشعور بالامتنان وبالسعادة، لأنه السعادة واحدة من العواطف الجميلة اللي نحب نشعر فيها خلال اليوم. يمكن هذه الصورة تعبر إنه كل شيء في حياتي، هذا السمايل فيس، الوجه المبتسم، كل شيء حلو، الصحة، أنا كويسة، في بلد الحمد لله فيها أمان، عندي كذا وعندي كل النعم دي، أنا ما شايفتها، أنا شايفة بس الشيء الناقص، هذا اللي ماني شايفته. طول الوقت أنا بتحسر على هذا الشيء اللي مو موجود، وماني شايفة ولا حاجة ثانية. فبممارسة الامتنان إحنا حنشوف الشيء الجميل حتى لو أنا محاطة بأشياء غير جميلة. التأمل، وهذا آخر شيء نختم فيه، معلش أستاذة سماح أنا طولت. التأمل مهم جدا، إنه يكون أنا عندي تأمل وحضور، أحاول أستمتع حتى بكوب القهوة اللي بشربه، أستمتع بتعاملي مع الأشخاص اللي حولي، أستمتع بالجو الجميل، أستمتع بأي حاجة موجودة حولي، وأكون حاضرة فعليا في الوقت اللي أنا موجودة فيه، لأنه هذه اللحظات هي اللي تصنع حياتنا. أنا لو ما تجاهلت كل اللي بيحصل معايا خلال اليوم، خلال الساعة، خلال الدقيقة، هيمر الأسبوع والشهر والسنة وأنا ماني حاسة إن في شيء بيتغير. بينما كل هذه اللحظات اللي بتحصل معي خلال اليوم هي لحظات فيها سعادة وفيها جمال وفيها دروس كثير للتعلم. ما هو سهل أبدا إن أنا أتحول من شخص يكبت ويهرب ويتكلم بشكل سلبي عن العواطف لشخص منفتح، وشخص عنده تبصر، وشخص بيعطي نفسه مجال يعد للعشرة عشان قبل ما ياخذ ردة فعل. لكن إحنا نتعلم، فدائما لما نتصرف خارج منطقة الراحة حقتنا نتعاطف مع أنفسنا لما ما نقدر، فعادي مرة واثنين وثلاثة إلى ما إحنا نقدر نتعامل معها بشكل صحيح. وأخيرا أقول لكم العواطف هي معلومات ورسائل، فاسمعوا لها ولا تتجاهلوها. شكرا جزيلا. شكرا لك دكتورة نسرين على هذه المعلومات القيمة حقيقي. يعني نشوف الأسئلة الآن. معنا الأخت نجوى بتسأل، بتقول إيش يعني مفكرة العواطف؟ طيب، مفكرة عواطف هي يعني أنا أستحضر موقف بيحصل معي كثير أيا كان، في العمل، في البيت، في أي شيء، الموقف هذا بيدخلني في عاطفة معينة، ألاقي نفسي مثلا زعلت ماني فاهمة ليش، غضبت وأخذت ردة فعل قوية مثلا ماني عارفة ليش، فأقعد أتبصر مع نفسي ليش في الموقف الفلاني أنا بيجيني هذه العاطفة. فأول ما أسأل نفسي ليش تظهر الفكرة على طول. فلما أكتب في مفكرة عواطف أكتب المحفز المؤثر اللي دخلني في هذا النمط، سواء كانت كلمة سواء كان أيا كان، بعدين إيش العاطفة اللي شعرت فيها، بعدين إيش الفكرة اللي وراء هذه العاطفة، وإيش السلوك اللي أنا سلكته، ردة الفعل اللي أنا سويتها، مثلا قفلت الجوال، خرجت من المكان، سويت. فهذا لما أفكك الموقف أبدأ أتعامل مع الأفكار، زي ما قلنا في تقنية TFA أسهل شيء أتعامل معه هي الفكرة. فلما أمسك الفكرة وأغيرها حيتغير الشعور ويتغير ردة الفعل، وألاقي نفسي أتعرض لنفس الموقف بس أتصرف بشكل مختلف. نعم صحيح. طيب، في أخ بيسأل بيقول أرى تداخل العواطف في المقاييس، ما تأثير العواطف في مقياس بيركمان؟ أيوة، طيب هو المقاييس بصفة عامة، شو ما حتكلم عن مقياس معين، لكن المقاييس بصفة عامة هي عبارة عن رد فيدباك، يعني
إيش هو الفيدباك بالعربي؟ التغذية الراجعة. التغذية الراجعة من الشخص لنفسه. فالمقياس لما أنا أجاوب على أسئلة معينة، مثلا عندكم 50 سؤال، 30 سؤال، 15 سؤال، حسب نوع المقياس. حتى الذكاء العاطفي له مقاييس كثير. أنا لما أجاوب عليه ألاقي نفسي في النهاية أنا أعطيت تغذية راجعة لنفسي، أنا شايفة نفسي كده. وأغلب الأسئلة بتكون لها علاقة بمواقف معينة، فألاقي نفسي اختياراتي هي عبارة عن تغذية راجعة، وأنا كيف شايفة نفسي في المواقف المختلفة. فهي تحتمل الصواب والخطأ ومتغيرة مع الوقت. ممكن أنت تسوي مقياس اليوم، بعد أسبوع تسويه يطلع مختلف تماما. فإحنا ما نعتمد عليها كثير. صح إنها هي لها مصداقية عالية ولها تأثير، حتى ممكن على الشخص إنه يتبصر في نفسه أكثر، حتى ممكن يجاوب السؤال يبدأ يتبصر في نفسه. لكن الأفضل لما الشخص يكون عنده مشكلة معينة أو ما يعرف يدير عواطفه بشكل صحيح، نروح لشخص مختص ويبدأ فعليا يشتغل معنا. إنه هذا الشيء مرة مهم. أعمل المقياس، بس أيا كانت النتيجة ما أؤمن في النتيجة 100%، لأنه أبدا نتائج المقاييس ما هي صح 100%، فيها نسبة خطأ ونسبة صواب. صحيح. طيب عندنا سؤال دكتورة بيسأل: كيف أتعامل مع الشخص الذي لا يرى الجمال حوله والنعمة التي يعيشها، ويكون حزين دائم بسبب أنه يرى الناس أفضل منهم، أنه أفضل منه الناس؟ طيب، هو أنا أفضل أن الشخص اللي سأل السؤال يعني يبدأ يتعامل مع ذاته في الأول. إحنا مشكلتنا إن إحنا نتبصر في الآخرين مرة كثير. يعني أنا تلاقيني أقعد خلاص الآن صرت أنا شايفة ردات الفعل، بديت أفهم أكثر. والله فلانة شفتي هي عشان كده أصلا هي عندها اكتئاب، وفلانة عشان كده ما بتتصرف. أبدأ أنا أتبصر في الآخرين وأسيب نفسي. لا، هو الهدف من الذكاء العاطفي والتبصر هو التبصر في الذات وفي النفس. أنا أتبصر في نفسي في الأول، وأبدأ أفهم نفسي في الأول. وحتتفاجئوا لما تسووا مذاكرة العواطف وهذه الأشياء إنه أنتوا مو فاهمين أنتوا اللي بيحصل معاكم كده، والآن بديتوا تفهموا ليش بيحصل معاكم كده. مرة جميل أهتم بالآخرين، ما هو شيء سيء، بالعكس شيء مرة حلو. لكن لا أحكم على الآخرين ولا أفسر تصرفات الآخرين. أنا من وجهة نظري قد أرى أن هذا الشخص مثلا هو يشوف الناس أحسن منه، فبالتالي هو عنده هذه ردة الفعل. بس ممكن هذا الشخص لا، يكون هو عنده فكرة مختلفة. هذا الشخص قد يكون، فهو ده الشخص يحتاج يروح لمختص عشان يفهم ليش عنده هذا الشعور بالحزن والإحباط. ممكن هو seeking perfection، من الناس اللي يدوروا على الكمال. فالكمال مو موجود في الحياة، فطول الوقت زعلان. فأنا من وجهة نظري فسرت شيء بس هو شيء تاني. فلو في محيطكم أشخاص تحس إنهم يحتاجوا لمساعدة، مهم إن أنتوا تقولوا لهم ترى أنا سمعت إنه في مثلا الأنماط تأثر اللي هي العواطف، والعواطف لها أفكار، والأفكار لها سلوكيات، وإذا تحبوا تفهموا أكثر ممكن تروحوا لشخص مختص يساعدكم أكثر. بس أنا أول حاجة ببدأ أشتغل عليها هو نفسي. صحيح. طيب دكتورة، في سؤال أتكرر كذا مرة اللي هو: كيف أتغلب على شعور الغيرة؟ مرة ثانية، إحنا ما نحب نقول نتغلب على، لأنه كل المشاعر زي ما اتفقنا هي مشاعر مفيدة ومشاعر جميلة. يعني ما هي وحشة، ما هي وحشة أبدا. بس نرجع تاني للفيلينج لوج اللي إحنا قلناه. أنا وين 1 من 10 في الغيرة؟ هذا السؤال أسأله لنفسي. هي الغيرة في حد ذاتها ما هي وحشة، يعني هذا دليل حب يعني، بس قديش من 1 ل10 عندي شعور بالغيرة؟ هل أنا 9 من 10؟ هذه مشكلة. لازم أبدأ أقلل من هذا الشعور وأقلل من طاقة هذا الشعور، أخليه عادي بسيط يعني موجود في الحياة، لكن ما يسيطر على مخي وعلى قراراتي وعلى سلوكياتي. وهنا أحتاج أطبق فيها تقنية TFA، أشوف إيش الفكرة اللي وراء هذا الشعور. ليه أنا عندي شعور شديد بالغيرة؟ لو أنا فعليا لقيت نفسي من 1 ل10 9 ولا 10، لازم أفهم ليش، بسأل نفسي ليش تطلع الفكرة، وإيش السلوك اللي أنا بعمله في الوقت تبعا لهذا الشعور. بروح أشكك في الأشخاص، بأقطع علاقات، بسوي إيش بالضبط. فلما أتبصر في نفسي أبدأ أنا أشتغل على طاقة هذا الشعور وأخفضها من أغير في الفكرة.
أنا ما أعرف إيش الفكرة اللي موجودة على الشخص اللي سأل، بس أيا كانت الفكرة أبدأ أشتغل عليها، لأنه الفكرة اللي تحمل شعور بالغيرة شديد جدا فيها غالبا شعور بعدم الثقة أو بالنقص أو شيء زي كذا، فإحنا نبدأ نشتغل على الفكرة ونغير الفكرة، فبالتالي الشعور يصير أخف، ما حيروح وإحنا ما نبغى يروح، لكن يصير أخف. صحيح. طيب دكتورة، في سؤال كمان، واحدة بتسأل بتقول أنا سريعة البكاء بأي موقف، مفرح أو محزن أو غضب، كيف أسيطر على العاطفة؟ طيب هذا مرة مهم جدا جدا إنه إحنا نحاول قدر الإمكان مرة ثانية نتبصر في أنفسنا. يعني هو البكاء اللي ردة الفعل إنه ما أبكي مع الشعور بصفة عامة، هذا معناته إن أنا عندي كبت شعور كبير جدا من فترة طويلة، فالجسم بيعبر بهذه الطريقة. يعني تفتكروا لما تكلمنا عن الجهاز الحوفي وعن الجهاز الحوفي، هو يتعامل مع المشاعر بنفس الطريقة اللي تعلم يتعامل معها في كل مرة، فهو عادة معينة أنا اكتسبتها وقاعدة أتصرف مع كل المشاعر نفس الطريقة. قد يكون هذه الطريقة اللي أنا متعودة أتعامل معها في مشاعري بطريقة يعني أيا كان الشعور، قد يكون إنه عندي كبت مشاعر فترة طويلة والآن بديت أنا أسمح لهذا الشعور يخرج، فصار يخرج هيئة بكاء. بصفة عامة أيا كان إحنا نحتاج نطبق تقنية TFA برضو، مذكرة العواطف، مرة مهم نطبقها عشان أفهم أنا ليش بيحصل معي هذا السلوك. والتأمل، أنصح الأشخاص اللي عندهم ردة الفعل هذه سواء كان بكاء أو ردة فعل أقوى من الشعور اللي بيحصل، إنهم يطبقوا التأمل والتنفس، لأنه كثير بيهدي وبيساعد إنه الشخص يتبصر في نفسه أكثر، ردة فعله تكون أهدى، وزي ما قلنا اللي هو إحنا نغذي النمر الهادئ. صحيح. دكتورة، في آخر سؤال نقدر ناخذه اليوم، اللي هي شخص بتسأل إن أنا شخصية حساسة وتأثر برأي الآخرين، هل يعني ذلك إني ما عندي ثقة بنفسي؟ طيب هو الشخصية الحساسة هم كثير عملوا فيها أبحاث وأشياء زي كده يسموها vulnerable group. الشخصية الحساسة هي شخصية جدا رائعة ومفيدة في الحياة، وحتى على مستوى العلاقات ترى ما هي شيء وحش أبدا، بس إحنا يعني اللي تحس إنه هي تتأثر بآراء الآخرين أو تتأثر بكلام الآخرين لازم تعمل حماية حول نفسها. يعني أول مرحلة في التعامل مع الموضوع ده هو الوعي، أنا أوعى في نفسي، أوعى في الأفكار اللي بتدخلني في المود حق الزعل والغضب وكذا، أوعى في الآراء اللي من أسمعها، مو كل الآراء والأفكار بتدخلني في هذا المود، لكن في أشياء معينة اللي بتأثر علي فأصير واعية فيها، وبالتالي أحاول إن يصير عندي حماية لنفسي بإني أحافظ على ردات فعلي. يعني أنا الآن مثلا سمعت كلام معين، أبدأ أنا أشتغل على جانب إنه أيا كان اللي سمعته أنا إيش رأيي في الموقف اللي صار، أنا إيش رأيي في ذاتي، أبدأ أتبصر في ذاتي، أعمل TFA في المواقف وأغير الأفكار عن المواقف اللي بتحصل معي، فبالتالي يصحبها شعور مختلف. التنفس والتأمل برضو كثير بيساعد في الشخصية الحساسة، وزي ما قلنا الوعي، إن أنا أكون واعية في نفسي وسعيدة في نفسي، لازم أتقبل ذاتي كما أنا وأبدأ أشتغل على نفسي وأستفيد من هذه المعلومات والرسائل، عشان أكثر شخص بياخذ معلومات ورسائل من المحيط الخارجي والداخلي هو الشخصية الحساسة، فأنا أستفيد منها، أخذ اللي ينفعني وما ينفعني، برجع طالب هذا تدريب. يعني أنا ما أتكلم، ما هو سهل أبدا، أرجع أقول لكم إحنا نتعامل خارج منطقة الراحة كلنا، يعني إحنا تعلمنا نتعامل مع العواطف بشكل غير صحيح، والآن بنحاول نتعامل بشكل صحيح، فهذا يبغى وقت وجهد وأشخاص مختصين. لو أنا عندي فعليا بدأ يدخلني في مشكلة وصرت أبكي من غير سبب وصرت أقطع علاقات بدأ يأثر على محيطي، أحتاج فعليا أكون مع شخص مختص إلى ما أعدي، وبعدين أبدأ أسوي التمارين لوحدي. يعطيك العافية دكتورة، شكرا على هذه المحاضرة القيمة، وكنا نتمنى أن الوقت أطول من كذا الصراحة، بس في كثير بيسألوا عن المحاضرة هل هي مسجلة؟ نعم، حتكون مسجلة إن شاء الله، وحتنزل على قناتنا في اليوتيوب، قناة وحدة خدمة المجتمع، هتلاقوا قناة وحدة خدمة المجتمع، وإن شاء الله خلال أسبوع بالكثير تكون المحاضرة نازلة على اليوتيوب. شكرا لك دكتورة، يعطيك العافية. لكم والله يعطيكم العافية وجزاكم الله خير على هذه الفرصة، وحقيقة جدا سعيدة بأنه
يعني أخيرا موضوع زي هذا تم إتاحته ومناقشته، لأنه جدا مهم لجميع الأشخاص أيا كان العمر، أيا كانت المهنة، أيا كانت المرجع، فهي كثير بتفرق إن شاء الله لنا معنا في لقاءات حياتنا أخرى معك دكتورة بإذن بإذن الله. الله. شكرا جزيلا، يعطيكم شكرا العافية. لكم، نراكم الأسبوع القادم. شكرا لحسن استماعكم، مع السلامة.